الرحيم. فخامة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية، استأذن سيادتكم في تقديم عرض موجز عن إنجازات وزارة الكهرباء والطاقة المتجددة في الفترة من عام 2014 حتى عام 2019، وأيضا استعراض مشروعات الكهرباء في محافظة دمياط. في مشروعين، واحد بتحويل محطة توليد غرب دمياط من الدورة البسيطة إلى الدورة المركبة، وأيضا مشروع خاص بمحطة محولات شطة لتغذية مدينة الأثاث وأمور أخرى. أولا محتويات العرض احنا هيكون من مجموعة من الأشياء، 4 حاجات. هتكلم على تأمين إنتاج الطاقة الكهربية، على تدعيم الشبكة القومية لنقل الكهرباء، ثالثا على رفع كفاءة وتحسين شبكات التوزيع، رابعا على إجمالي الاستثمارات التي أنفقت في هذا الأمر. أنا يعني مركز قوي وهتكلم بسرعه جدا، فمش هخش في تفاصيل كثيره، لكن انا حبيت برضو ادي صوره عامه على احنا عاملين ايه في وزاره الكهرباء. اولا بالنسبه لتامين انتاج الطاقه الكهربيه، الهيستوجرام الموجود او الرسم البياني اللي موجود على السكرين دلوقتي بيوضح من 2015 حتى الان ادخال طاقات في الشبكه الكهربيه. ابتدينا، حضرتك اللون الاحمر ده بيمثل القدرات المضافه من محطات الخطه العاجله، اللون الاخضر دي كانت محطات تحت الانشاء واستكملناها. القدرات اللي دخلناها اللي هي باللون اللي بعد كده اللي هي محطات سيمنز العملاقه، ادخال 14400 ميجا. بعد كده احنا كنا برضو من ضمن الاستراتيجيه الاساسيه بتاعتنا هنحول المحطات اللي هي السمبل سايكل او الدائره البصيره دائره مركبه عشان توفر في استهلاك الوقود. وبعد كده في قدرات من مشروعات القطاع الخاص في الطاقه الجديده والمتجدده. مقدار ما تم ادخاله على الشبكه في خلال الفتره من اول بصراحة سنة 2015 حتى الآن يبلغ 28203 ميجا وات، وده رقم غير مسبوق. وحتى لما بنتكلم الكلام ده حتى في كل البحافل اللي بتكون بره محدش مصدق ان قدرنا ندخل هذا الرقم في هذه الفترة. الواضح يمكن هنا بيبين كان حاله الشبكه، اللون الاحمر ده بيبين القطاعات اللي كانت بتتم لغايه سنه 2015. اول يونيو 2015 حتى الان لم يتم تخفيف الاحمال ولا سنجل ميجا وات. النهارده الحمد لله، شوف حضرتك في الجزء اللي على اليمين خالص، احنا كان الحمل الاقصى اللي كان وصلنا له كان حوالي 32 وشويه او 33 الف ميجا وات. احنا عندنا قدرات اعلى من كده. لو شفنا كده تلاقي حضرتك القدرات في ذلك الوقت المتاحه كانت بتتعدى ال 47 ألف ميجا وات. القدرات المركبة في الشبكة في الوقت الحالي قربت من حوالي 55 ألف ميجا وات. بعد كده إجمالي يبقى برضو إن احنا بنعظم الاستفادة من الطاقات المتجددة. إجمالي الطاقات القدرات الحالية من الطاقة المتجددة داخل فيها أيضا الجزء الخاص بالطاقة الكهرومائية، وصلنا إلى 5852 ميجا وات. تحت الإنشاء 1750 ميجا وات طاقة رياح، وفي طاقة شمسية، وفي مشروعات في مرحلة التفاوض في الوقت الحالي. لو شفنا حضرتك المجموعة الأولانية فوق دول، احنا قدرنا نصل في نهاية عام 2021 هنصل إلى 6628 ميجا وات، وده يمثل 20% من الحمل الأقصى في ذلك الوقت، وده مطابق تماما للاستراتيجية اللي احنا وضعناها. وبالعكس احنا وصلنا ل 20% قبل التاريخ اللي احنا كنا محددينه. احنا كنا محددين تاريخ تقريبا حوالي سنة 2022، احنا سبقنا هذا الأمر. أيضا في مشروعات في التفاوض في المرحله الاخيره ب 1620 ميجا وات. لو ان شاء الله انتهينا منها يبقى المتوقع الانتهاء من تنفيذ هذه الاعمال في 2022 يصل الى 8248، يعني 24%. يعني احنا تعدينا الخطه الاستراتيجيه اللي احنا كنا وضعناها قبل كده. بعد كده بالنسبه يهمني اوضح قوي اللي هو مشروع بنبان الطاقه الشمسيه، لان هو بيعتبر النهارده هو اكبر مشروع في الشرق الاوسط وافريقيا بقدره تصل الى 1465 ميجا وات. مساحه المشروع 37 كيلومتر مربع، والبنك الدولي اداله جائزه افضل مشروع في عام 2019. الاستثمارات اللي فيه 2 مليار دولار كلها جايه من الخارج، ده استثمارات راس مال اجنبي عن طريق القطاع الخاص. لحد من الانبعاثات اللي هو بيقدر يوفر في السنة حوالي 2 مليون طن ثاني أكسيد الكربون. الانطلاق من استراتيجيه وزاره الكهرباء والطاقه المتجدده لتحسين كفاءه المحطات توليد الكهرباء. زي ما بقول احنا بنحول الدوره البسيطه الى دوره مركبه. تم اضافه في الشبكه في مجموعه من المحطات المختلفه، سواء شباب او غرب دمياط او 6 اكتوبر او اسيوط في الخطه العاجله او غرب دمياط 2، ده اللي احنا ان شاء الله هتفتتح النهارده. مقدار ما ادخلناه على الشبكه بالتحويل ده 1840 ميجا وات. الاستثمارات اللي تمت في هذا الامر وصلت الى حوالي
حوالي 27 مليار جنيه. لما بنحولها من سمبل سايكل او دائره بسيطه الى دائره مركبه، احنا بنضيف 50% للقدرات اللي موجوده دون استخدام اي وقود اضافي. بعد كده هي دي المحطه اللي احنا ان شاء الله تفتتح النهارده. هي قدره 500 ميجا وات. قبل كده زي ما قلنا احنا زودنا ل 250 ووصلت الى 750. اللي بعد كده برضه برضه المحطه من تصميم وتوريد وتشغيل 4 غلات لاستعاده الطاقه وتربينه بخاريه 250 ميجا وات. التكلفه الاستثماريه بتاعها 233.4 مليون دولار، تقريبا في حدود ال4 مليار جنيه تقريبا. الجهه المنفذه كانت اتحاد شركتي جنرال الكتريك واوراسكوم. العماله اللي قامت بالتنفيذ كانت حوالي 2500 مهندس واداري ومشرف. الوفر الحالي في الوقود هيتوفر تقريبا حوالي 29 مليون دولار سنويا. يمكن يعني الاستراتيجيه بتاعتنا في رفع الكفاءه، وزي ما عملنا المشروعات بتاع سيمنز ان احنا جبنا محطات على درجه عاليه من الكفاءه، وهعرض بقى في سكرين بعد كده على مقدار التوفير اللي في السنوي بيبقى مقداره قد ايه. دي المحطه الصوره بتاعتها، منظر عام المحطه. الصوره اللي بعد كده برضو صوره من ارض الواقع، واحنا ربطنا المحطه ايضا اللي هي باين فيها المحطات المحولات اللي ربطها بالشبكه الموحده. الخفض في معدل استهلاك الوقود دي احد استراتيجيات وزاره الكهرباء. احنا اضفنا القدرات اللي هي المحطات اللي هي سيادتك الحمد لله كنت تفاوضت مع سيمنز، واللي حصلنا على اسعار لا عمرنا حصلنا عليها ولا هنقدر نحصل عليها بعد كده، اللي هو 14400 ميجا وات ب 6 مليار يورو في ال3 محطات الاساسيه في البرولوس والعاصمه الاداريه وبني سويف. وفي ذلك الوقت كانت ده يمثل حوالي 45% من القدرات المركبه في الشبكه في ذلك الوقت. سيادتك افتتحت المحطات في 24/7/2018. يهمني قوي الجراف ده، مهم جدا لانه بيمثل قد ايه بقى مقدار الوقود اللي احنا هنوفره لما نشغل المحطات ديت بكامل قدراتها. احنا في سنه 2017-2018 العام المالي ده كنا نسبه مشاركه محطات سيمنز حوالي 11%. كان مقدار الوفر السنه في الوقود نتيجه الكفاءه العاليه بتاع المحطه حوالي 1.6 مليار جنيه سنويا. السنة اللي بعدها ارتفع الرقم ده لحوالي 7.3 مليار جنيه. 2022 متوقعين مقدار الوفر اللي هيتم في الوقود يصل إلى حوالي 12 مليار و800 مليون، ده تقديري. وان شاء الله لما تشتغل المحطات بكامل قدراتها كبيز لود، يعني حمل القاعده، هيصل الى حوالي التوفير في السنه تقريبا في حدود 16 مليار جنيه. يمكن ده احب اوجه نظر في حاجه مهمه قوي، وهو ان مقدار الوفر ده هتلاقي بيغطي ثمن المحطات اللي احنا جبناها ديت في حوالي 5 أو 6 سنوات. يعني مجرد الوفر في الوقود هو بيغطي تكلفه المحطات في ذلك. ده مهم قوي. احنا مركزين في قطاع الكهرباء على ازاي نحسن كفاءه واداء الشبكات سواء كانت الانتاج او شبكات نقل الكهرباء. بعد كده الخريطه اللي على اليمين دي بتبين اطوال الشبكات في جهد ال 500 كيلو فولت لغايه عام 2014. الشبكه دي اتبنت حوالي 60 سنه، كان الاطوال بتاعتها 2364 كيلو متر. شوف حضرتك السكرين اللي على اسف الماب او اللي هي الخريطه اللي على الشمال بتوري اطوال الشبكات. ان شاء الله في نهايه العام 2020 هتصل اطوال الشبكات الجهد 500 كيلو فولت الى 6000 كيلو متر. يعني السكرين اللي بعد كده بيوان الزياده في اطوال الشبكات النقل تقريبا بنزود. كان عندنا حوالي 2300 كيلو متر، زودنا عليهم حوالي 3600 كيلو متر. ده بينقل الشبكه الموحده الى نقله نوعيه هائله لتحسين الاداء وجوده الخدمه. ايضا زودنا اطوال الخطوط على الجهدين 220 و 66 كيلو فولت. اللي اضفناه في ال 66 كان حوالي 1200 كيلو متر، اللي اضفناه في ال 220 كان حوالي 1200 كيلو متر. يعني لو شفنا الكميات اللي وصلناها حوالي هنا 2400 وهنا 3600، احنا بنتكلم على 6000 كيلو متر من اطوال خطوط جهد فائق وجهد عالي. اتفضلوا. هنا طبعا مش هاخدش، انا حبيت بس ابين محطات المحولات ال 500 كيلو اللي احنا شغالين فيها قد ايه في ذلك الوقت. احنا وصلنا دلوقتي الى 30 محطه 500 كيلو فولت. ابتدينا فن مساوي سيادتك في محطات اللي كانت قائمه قبل 2014 كان كل اللي موجود 18 محطه، الساعات بتاعتها حوالي 9800 ميجا وات، يعني حوالي 10000 ميجا وات. المحطات اللي ادخلناها بعد كده وهتنتهي ان شاء الله في خلال عام 2020 باذن الله، زودنا عليهم 30 محطه ويصبح اجمالي المحطات الموجوده عندنا 48. اللي حصل في هذا الامر نقله نوعيه هائله في الشبكه. وانا كنت في مؤتمر من حوالي اسبوعين تقريبا على الشبكات
شبكات الكهرباء في افريقيا، وتم اختيار مصر ان تكون هي الراعيه لتصميم و يعني تطوير ما يحدث في افريقيا بالكامل. يعني اختاروا مصر من ضمن جميع لما شافوا اللي احنا عاملينه قد ايه، شافوا انه في نقله نوعيه هائله حصلت في هذا الامر. اللي بعد كده برضو ساعات محطات المحاولات اللي على اليمين ديت بتبان كان عندنا 18 محطه، صور سيادتك اللي على الشمال الخطوط النقط اللي باينه ديت بتبين اماكن المحطات، وواضح قوي ان احنا كترنا قوي ايضا المحطات اللي موجوده في الصعيد، وايضا واصلين الى محطه في توشكا لان دي هتنفع في شرق الاوانات تماما، وايضا مقدمه للربط مع الجانب السوداني. اللي بعد كده التطور في ساعات المحطات زي ما بقول شاور سيادتك، احنا كان محطات كان 9800 زودنا عليهم 40000 ميجا وات، يعني اللي زودناه 4 أضعاف اللي اتعمل في ال 60 سنه السابقه. حصل ايضا تطور في ساعات المحاولات الموجودين على ال 220 وعلى 66. انا بس مهتم جدا بال 500 لان احنا اللي حصل ده فيها بصراحه نقله هائله في الشبكه الموحده في مصر. تحيه الشبكه وصلت الى 99.7، وده بيمثل احد الارقام المنافسه عالميا في هذا الامر. احنا قبل كده كان بيحصل عندنا انقطاعات كثيره بالشكل دهوت. ان شاء الله احنا يعني عاوزين نصل ان يبقى زيرو انقطاعات. طبعا مش هيحصل ان احنا نوصل لزيرو انقطاعات، بس ادي ده الامل ان احنا نحقق جوده هائله في نقل الطاقه الكهربائيه. اللي بعد كده بسرعه ايضا عندنا مراكز تحكم. احنا كان عندنا قبل 2014 في 7 مراكز، احنا اشتغلنا بعد 2014 في مراكز، وفي مراكز ثانيه بيتم الجاري انشائها. وايضا في موضوع يمكن احنا ما كتبناهوش هنا، وهو انشاء مركز تحكم قومي في العاصمه الاداريه. ده بيربط جميع محطات مصر ويقدر يعني هو زي ما سيادتك قلت انه هيبقى عقل لمصر في هذا المكان، وده برضه يضاف الى هذا الامر في مجال الطاقه الكهربائيه. اللي بعد كده التغذيه الكهربائيه المدينه. هنا كنت برضه صور دي من المحطه ساعتها 2 في 75 ميجا فولت امبير. التكلفه الاستثماريه بتاعتها 452 مليون جنيه. دي شامله ايضا مش المحطه بس، دي المحطه وشامله خطوط الربط مع الشبكه الموحده. اللي بعد كده برضو من اهم الحاجات اللي احنا نحب نقول عليها ان مصر يعني بنطمع ان تكون مصر هي مركز محوري للربط الكهربائي بين 3 قارات ولتداول الطاقه. احنا عندنا دلوقتي ربط بيننا وبين الاردن، وعندنا ربط بيننا وبين ليبيا، وحاليا ان شاء الله كان على الشهر القادم هنقدر نوصل كهرباء الى السودان في حدود 50 ميجا. لكن في خلال سنه بعد كده في بعض المعدات بتتحط في الشبكه في السودان نقدر نوصل الكهرباء لغايه هناك حوالي 240 ميجا وات. اللي بعد كده احنا ايضا زي ما بقول احنا ربط مع السودان، وايضا في مشروع للربط مع السعوديه في الدراسه. ويمكن برضه احب كنت انوه هنا بسرعه على ان هناك ربط في مشروع ايضا لمباحثات بيننا وبين قبرص واليونان للربط عشان نربط ما بين افريقيا واوروبا. اللي بعد كده من حوالي شهر تقريبا وقعنا مذكره تفاهم بين مصر والاردن وهيئه الربط الخليجي ايضا لدراسه الربط المتكامل لهذه المنطقه. يعني شوف حضرتك احنا مهتمين جدا بالربط سواء كان مع افريقيا او مع العالم الخارجي، وبنحاول نحقق جميع اسباب النجاح لهذا الامر. بالنسبه لاخر حاجه يمكن هي الجزء الخاص بشبكات التوزيع. كان عندنا تحديات بتواجهنا في مجال توزيع الطاقه الكهربائيه. شبكات التوزيع اللي هي الجهود المتوسطه اللي هي ال 11 او 22 كيلو فولت، والجهد المنخفض اللي بيوصل لنا في البيت. عندنا مشاكل تقدم شبكات التوزيع واثرها على مستويات الجهود بالشبكه. عندنا التمويل ما كانش فيه تمويل كافي للتغلب على المشاكل الموجوده كده. طبعا الامر ده اتحل تماما. كان في زحف عمراني عشوائي تحت الشبكات، وبقت في اماكن خطره كان لازم نغير هذه الشبكات. ايضا كنا بنحاول ان احنا عشان نقلل الفقد التجاري، ومقصود الفقد التجاري اللي هو السرقات اللي بتتم وبتؤخذ بطريقه غير شرعيه. ايضا ان احنا نحسن الخدمه المقدمه للجمهور. اللي بعد كده بسرعه دي يمكن سلايد بتوضح قد ايه يا فندم احنا رصدنا حوالي 22 مليار جنيه لتحسين شبكات التوزيع. لو السطر الاولاني في الجدول دهوت ابين ان احنا لغايه النهارده في خلال سنتين اضفنا للشبكه 7944 محول. الارقام ارقام كبيره جدا. يمكن ادي اعمده الجهد المنخفض احنا الاضافات اللي تم 208 الف عمود. نتكلم على موزعات الجهد المتوسط، ده الموزع ده بيكلف حوالي 20 مليون جنيه تقريبا. احنا اضفنا لغايه دلوقتي حوالي 190 موزع على مستوى الجمهوريه في الشبكات ديت. نسبه التنفيذ حتى الان 92%. احنا بنهدف ان شاء الله على نهايه هذا العام على اول العام القادم نكون انتهينا منها تماما. ودي مرحله اولى لان احنا عندنا
بينا في مراحل اخرى، لان الامر كمان ان احنا هنضيف هوري بسرعه جدا. ادي تشوف حضرتك الشبكات كانت ازاي قبل وبعد، حاجه غير معقوله يعني كان، لكن الحمد لله تشوف حضرتك السنه دي التوزيع كانت عامله ازاي وتحولت ازاي بسرعه. ايضا نقلنا في بعض الاماكن الخطره اللي كان فيها خطوط هوائيه معديه فوق الكتل السكانيه، احنا تنفذنا يعني حولنا هذا الكلام الى كابلات ارضيه باطوال تصل الى حوالي 1282 كيلومتر. واحب اقول ان ايضا انا يعني بنوه على ان وزاره التخطيط يعني رصدت مبلغ مقداره 1.7 مليار جنيه اللي هي للاداء ان احنا محافظه على حياه المواطنين، ان احنا نحول الشبكات الهوائيه في الاماكن الخطره الى كابلات ارضيه. عدد العمليات اللي عملناها حوالي 1893. يعني شوف حضرتك الارقام كبيره جدا، لانه الشبكات التوزيع متراميه وكبيره. طب انا هنا يمكن صوره هيستوجرام تبين اللي على اليمين خالص يا فندم اخر سنتين دول، ده بيبين مقدار الاستثمارات اللي احنا صرفناها قد ايه، اللي قبل كده اللي كان بيتم في ال10 سنين اللي قبل كده كانت عامله ازاي. شوف حضرتك ان خلال الفتره ديت حصل في يعني نهضه هائله ويعني اتاحه استثمارات كبيره لهذا الامر. اللي بعد كده يمكن يبين يا فندم ان احنا في الفتره من 17 ل 18 2017 18 ومن 18 ل 19 في العامين دول احنا اجمالي الاستثمارات حوالي 22 مليار جنيه. قبل كده في ال10 سنين اللي قبلها او في 13 سنه اللي قبلها كان الاجمالي 13 مليار. يعني اللي احنا زودنا الاستثمارات الى حوالي 11 ضعف خلال السنتين دول، وده مش كفايه، ده كده احنا ما حلناش المشكله لسه، لا زال المشكله قدامنا واحنا ماشيين فيها بشده هذا الامر. مراكز تحكم في شبكات توزيع، احنا برضو احنا دلوقتي شغالين على ان احنا نضيف مراكز التحكم عشان تحسن الخدمه بشده. احنا متوقعين يبقى في عندنا 47 مركز تحكم. الكلام ده مش هيتعمل النهارده، ده مش كده، دي هتاخد على تقريبا لسنه 2025. دي فيها تطوير شبكات وايضا اضافه مراكز في التحكم. التكلفه الاستثماريه للمشروع ده هيوصل الى حوالي 2 مليار يورو بسرعه جدا. ادي المراحل الاولى. يعني الميزه ان احنا عندنا خطه واضحه لها توقيت ولها استثمارات وماشيين عليها تماما. حاليا احنا في 8 مراكز تحكم، 3 في الانشاء فعلا، 5 طرحوا وهيتم توقيع العقود، وان شاء الله يعني هيعرض الامر ده على سيادتك، لان يعني دي برضو من الحاجات اللي احنا ممكن نستطيع بالمقابلات مع رؤساء الشركات نقدر نحصل على تخفيض هائل في هذا الامر. اللي بعد كده دي برضو نقطه مهمه. كان في شكوى كثيره جدا من قراءات العدادات وتحصيل الفلوس، فانا حبيت برضو اقول لان زي ما بنقول احنا بنعمل حاجه كويسه، احنا عندنا مشاكل وبنشوف ازاي المشكله دي نحلها. طبعا حطينا مجموعه من الاجراءات. نمره واحد ان احنا نحول جميع العدادات بتاعتنا الى عدادات مسبوقه الدفع عشان ما حدش يروح وما حدش يحصل كده. لغايه النهارده احنا هنبان في الاستاذ بعد. ايضا عملنا مشروع تجريبي للعدادات الذكيه، وايضا عملنا وده بيطبق مؤخرا لبرنامج القراءات الموحد. وتسمح لي اقولها بسرعه جدا، احنا ابتدينا قبل ما الخطه تبتدي كان كل العدادات مسبوقه الدفع عندنا في الشبكه نص مليون. النهارده يا فندم وصل لغايه 8.4 مليون عداد في 2019، وان شاء الله في نهايه السنه احنا متوقعين نصل الى حوالي 9.1 مليون عداد. ده مع الناس دول ما عندهمش مشكله، لانه اللي هو بيشحن بيحصل على كهرباء، فما عندوش مشكله لا في القراءات ولا محصله في التحصيل. احنا عندنا بعد كده في الشبكه حوالي 29 مليون عداد. بنتناقش مع الشركات ان لو نجحنا في خلال 4 أو 5 سنوات نغير هذه الامر، هيبقى معناها احنا قضينا قضاء مبرما على مشكله مين بيقرا ومين بيحصل. قلت لهم بس قصاد هذا الكلام لابد يزودوا اللي هو الامر الجانب المحلي في التصنيع، انه يعمل المذر بورد هنا. على فكره يا فندم انا احب اقول برضو احنا كان معروض علينا 10 مليون عداد عن طريق تيجي من حوالي 5 سنين عن طريق الجانب الصيني وتموله، واحنا رفضنا هذا الكلام لان لقينا ان في مصر في شركات موجوده وكان حرام ان احنا ما ننميش هذا. النهارده العدادات اللي بتتعمل في مصر اصبحت على درجه عاليه جدا من الكفاءه اللي ادينا الناس فرصه، وفي زياده في الطلب، وايضا ابتدوا يروحوا الى افريقيا والى الدول العربيه. نكمل بسرعه. ده المشروع التجريبي. انا احب اقول ان احنا ده مشروع 250,000 عداد كان المفروض يخلص، بس بصراحه لسه ما انتهاش، لان طبعا احنا مصممينه وبننفذه، والمشاكل التنفيذ مشاكل كبيره والتاكيد كذا، لكن احنا بنتعلم في هذا الامر. اللي نفذنا منه حوالي حتى الان 150,000 عداد ذكي بنسبه تنفيذ 60% من كان المستهدف في هذا الامر. البرنامج ده بقى حاجه مهمه قوي. برنامج شوف السلايد اللي بعد كده عشان تقول حاجه كويسه. السلايد اللي بعد كده من فضلك. شوف حضرتك بيحصل ازاي ان قارئ العدادات بيروح معاه سمارت فون او معاه تابلت،
بيبقى واخد المعلومات الخاصه بتاع الناس اللي هيقرا لهم العداد. ما يفتحش الصفحه على التابلت او على السمارت فون الا وهو واقف في المكان قدام العداد. يعني مرتبط الكلام ده هو بالجي بي اس عشان نطمن ان قارئ العداد وصل لغايه هناك. فتح العداد، اخذ القرايه، سجلها واخذ صوره، وفي نفس اللحظه بترسل المعلومات دي كلها كامله الى غرفه الكشف. الصوره اللي بعد كده بتروح لمرحلتين، او شوف حضرتك الكشاف واقف على الشمال تحت بياخد القراءه، دي القراءه اخدها من الموقع، بتتنقل الى حاجتين: غرفه الكشف وغرفه الاداره بشركه التوزيع. بنروح مكانين عشان لو حد تلاعب في حاجه يبقى عندنا الريفرنس بتاعنا اللي مفيش تلاعب، وايضا الصوره، وبنحتفظ بالصوره لمده 3 اشهر عشان لو حد كان له شكوى او شيء نعمله. الحاله ديت ان شاء الله اقول لحضرتك احنا جربنا الكلام ده. السلايد اللي بعد كده احنا جربناها في اداره بور فؤاد في محافظه بورسعيد ب 34,000 مشترك، وانتهينا منها. ابتدينا هذا الكلام وابتدينا منها، انتهينا تقريبا في هذا حتى الان مجربين بنسبه 263,000 مشترك تقريبا، نسبه 100%. ده في يوليو 2019. وفي اكتوبر انتهينا متاسف 263,000. بعد كده بتتنقل تطبيق النظام على اداره بكل شركه توزيع. ابتدينا في هذا الكلام فعلا في ديسمبر في الشهر ده. ابتداء من يناير 2020 هنعمم على 25 اداره 25% من شركات التوزيع. لما نطمن تماما هذا الامر هنبتدي ان شاء الله في ابريل نطبقها على مستوى الدوله بالكامل. نتوقع ان الكلام ده يتم في خلال العام القادم. اذا عملنا كده يبقى قللنا جدا مشكله مين بيقرا وبيقرا صح ولا غلط، بيروح للمكان ولا لا، والكلام ده، وانتهى هذا الامر ان شاء الله نهايه مبرمه باذن الله. احب اقول ان برضو ترتيب مصر في بالنسبه للتقارير الدوليه، السلايد اللي بعد كده، احنا كنا سنه 2015 كان ترتيبنا ال 145 على 185 ترتيبنا في دوينج بزنس والحصول على المؤشر الحصول على الكهرباء. النهارده الحمد لله وصلنا الى فن ترتيبنا ال 77 من 190، يعني تقدمنا خلال الفتره دي 68 مركز خلال 5 سنوات. وانا لسه بقول لزمايلي برضه احنا مش مبسوطين من هذا الكلام وعاوزين نتقدم اكتر في هذا الامر. بس ده بيبين قد ايه التطور اللي حدث في الخدمه المقدمه في الطاقه الكهربائيه. برضه مش عاوز ادعي يا فندم ان احنا الخدمه بقت 100%، لا زال عندنا بعض المشاكل في بعض الاماكن، بس الميزه احنا عارفين المشاكل فين وعارفين حلها ازاي وحاطين خطه لحلها. اللي بعد كده تحسين الخدمه المقدمه للعملاء. يمكن اوري برضو بسرعه قوي اللي هي المجموعه في شركه جنوب القاهره. شوف حضرتك المكان اللي بيستقبل فيه الناس. وعلى فكره الجماعه بتوع البنك الدولي راحوا شافوا هذا الكلام وكانوا برضو منبهرين باللي حصل. شافوا ايضا ان احنا بنعمل نوع من التحكم في شبكات التوزيع وهم رفعوا النمره. احنا انتهينا احنا ربطنا مكانه الحاسب الالي بنظام الشباك الواحد ل 466 مركز خدمه. المراكز ده عندنا 477، يعني لسنا 11 مركز ويبقى خلصناهم. انتهاء من تجهيز المراكز خدمه بسيارات الخدمه وصل الى 424 مركز خدمه. اللي بعد كده عندنا برضو جهاز لتلقي الشكاوي، ما بنسيبش شكوى ما بنردش عليها. احنا حتى الان في خلال من اول 21/8/2016 حتى 17/11 كذا كان مقدار الشكاوي اللي جات لنا بالتليفون 7 مليون و4 من 10 شكوى. ده بيبان احنا بيجي لنا شكاوي كتير، برضو احنا عندنا مشاكل موجوده. عدد الشكاوي اللي جاري دراستها الان حوالي 2219. على فكره يا فندم برضو انا للاسف انا تليفوني معروف، وتلاقي حضرتك انا وصل عدد الشكاوي اللي بتيجي على تليفوني الشخصي حوالي حتى الان 1300 شكوى. بناخدها وبنرجعها وبنحلها وبنكلم الناس التاني ونتاكد المشكله بتاعتهم اتحلت. اللي بعد كده في حاجه برضو مهمه قوي يمكن توجيه سيادتك فاكر اللي هو الموضوع بتاع بشائر الخير. احنا هذا المشروع في بشائر الخير 1 و2 و3 ومرحله اولى ومرحله ثانيه. احنا تم التنفيذ يا فندم في كل مراحل 1 و2 والمرحله الثالثه المرحله الاولى، وان شاء الله نسبه التنفيذ في المرحله الاخرى في بشائر الخير الجهد المتوسط تنفيذه بنسبه 95%، الجهد المنخفض بنسبه 85%. التكلفه التقديريه لهذا الامر 187 مليون جنيه، وبالاضافه احنا هنعمل محطه محولات 200 مليون جنيه، ودي يعني تكفلت بيها وزاره الكهرباء والشركه القابضه والشركات التابعه باللي يبقى 387 مليون. عشان اكون امين يا فندم الاول 15.7 مليار دول احنا كنا اخذناهم، فيعني قصدي اللي احنا دافعينهم من قطاع الكهرباء المساهمه بتاعتهم هذا الرقم ناقص ال 15 مليون. بعد كده يا فندم
دي برضو نقطة انا بكمل بقى التكلفة الاستثمارية، خلاص دي اخر سلايد وانا متأسف اذا كنت عطلت في هذا الامر. احنا شغالين في المشروعات النهارده اللي ابتداء من اول 2014 حتى الان. المقدار يعني التوتال اللي موجودة يا فندم مشروعات الاستثمارات اللي فيها 615 مليار جنيه، ده بخلاف المحطة النووية. انا كده بنهي البرزنتيشن وانا بعتذر اذا كنت عطلت واخدت وقت. لا متشكر يا دكتور شاكر. بس